السلام عليكم. اليوم ان شاء الله حنبداو نحلو لي سيري تاع تي دي. نبداو بالتي دي ان شاء الله. قبل ما نبداو برك بغيت نأكد على الحاجه، لانه ملاحظات ملي حيت ندارو مع اللي هو الخير باش نتبه لها ما نبداوش ما ينساهمش. بزاف الناس اللي رماركت ملي شغل يفوتوا اكثر تي دي ان ولا الكور الاول بالتحديد، يعني يقراو تعرف هكاك برك. بصح هو اذا كنت تشوف الاس ان في الكونترول اللي دو لي 3 كيستيون الاولين جاونا بوكو بلوس تي دي ان هذا، يعني هما اللي كانوا يديو الوقت بزاف باسكو حسابات. هذا ما كان. نبدا بحل تي دي ان شاء الله. بسم الله. كسيام الاول قالك سوا لاتوم سي او 27 63. Parmi les propositions suivantes, donnez là où les propositions exactes. A. Cet atome est constitué de 27 neutrons, 36 protons, 36 électrons. نبداو نشوفو بعد حنا 36 هي نمبر اتوميك. 36 هنا قالك 27 نوترون 36 بروتون. ديجا 36 بروتون ماهيش 36 بروتون، هنا 27 تما خاطيه. البي cet atome est constitué de 63 نوكليون 27 بروتون 27 الكترون. 63 نوكليون هاي 63 صح، 27 بروتون 27 صح جايه مع الزاد. باسكو رانا في اتوم ماناش في انيون، معناتو اللومبر دو بروتون راح يكون لازم يكون يساوي لومبر دي الكترون، معناتو صح 27 الكترون، معناتو حاليا البي راهي صحيحه. نفوتو للسي. cet atome est constitué de 27 نوترون 63 نوكليون 36 الكترون. 36 الكترون ديجا راهي غلطه، معناتو هذا كل نفوتوه. 63 نوكليون صح صحيحه، 27 نوترون ما حسبتهاش بصح غلطه، لانه اوتوماتيكمون مادام 36 الكترون ديجا راهي نفوتو طول الاحتماليه هذه. اللي بعدها دي. cet atome est constitué de 36 نوترون 63 نوكليون 27 بروتون. 27 بروتون صحيحه، 63 نوكليون صحيحه. النومبر دي نوترون راح نسيو نديرو النومبر اتوميك ا ناقص زد. استخدم بنومبر دو ماس ا ناقص زد. عندنا 63 ناقص 27 طيح 36 صحيحه، اذا دي حتى هي صحيحه. الاو cet atome est constitué de 27 نوكليون ديجا راهي غلطه، حنا عملنا بلي 63. كيسيون 2. Enfin A. Un atome est constitué de noyaux périphériques et d'un nuage d'électrons central. Faux. On a les noyaux هو اللي يكون في le centre و les électrons اللي يدوروا به ماشي العكس. B. Dans un atome, le numéro atomique Z représente le nombre d'électrons présents dans le nuage d'électrons. صحيحة، لأنه حنا على بالنا باللي يعني كما كنت نقول قبل في الكسيام اللي قبلو، لاتوم عندها زد يمثل عدد لي بروتون وعدد لي زيليكترون باسكو متساوية. كان جيت هنا دون ان نيون ولا مباليش وشي تكون ماهيش تكون غلطة. هنا بصح في هذه الحالة مادام قالنا اتوم بريسيز أكثر نقولو البي صحيحة. سي. Dans un atome, le nombre de masse Z représente le nombre du nucléon présent dans le noyau. C'est faux. On a déjà le nombre de masse ماهوش Z. Le nombre de masse هو A. و Z est présenté كما قلنا قبل le nombre des protons ولا des électrons ماشي des nucléons. غلطة. D. L'essentiel de la masse d'un atome est contenu dans le nuage d'électrons. Faux. لأنه كما على بالنا بلي le poids ولا la masse نتاع l'atome تكون في noyau اللي هما les protons et les nucléons ماشي طول في les électrons. Le E, toutes les propositions précédentes sont inexactes. C'est faux لأنه على بالنا بلي درنا البي ديجا صحيحة. نبداو بلي زيكزو. بسم الله. L'exo 1. واش يقول؟ Le cuivre naturel est composé de deux isotopes stables de masse atomique respective. عطانا لي ماس نتاعهم تاع لي deux isotopes. بعد قالك le nombre atomique du cuivre est عطانا زاد نتاعو 29. Indiquer la composition des deux isotopes sachant que la masse molaire du mélange isotopique est. معناتو واش دار؟ قالنا بلي الكويفر هذا عنده دوز ايزوتوب، عطانا الكتله تاع كل واحد فيهم وعطانا الكتله نتاعو بنظيريه مع بعضهم، يعني كي نلموهم. كالكولي لابوندونس دو سي دو ايزوتوب، معناتو نحسبو النسبه المئويه نتاع التواجد نتاعهم كيما نعرفو تقريبا كي نفس ستيل تاع كيما كيما درنا في الباك. واش عندنا؟ اول حاجه ناكدوها واش نقولوا بلي حنا على بالنا بلي نفرضوا بلي النسبه المئويه تاع الايزوتوب الاول هي اكس وتاع الثاني هي إيكغاك. على بالنا بلي إكس زائد إيكغاك لازم يكونوا 100%. وثانيا على بالنا بلي الكتلة نتاع الكويفر هذا الميلونج تاعهم راح يكون يساوي الكتلة تاع ليزوتوب الأول في النسبة المئوية تاعو زائد الكتلة تاع ليزوتوب الثاني في النسبة المئوية تاعو على 100%. يعني
دركا عندنا معادلتين بمجهولين، نعوضو نجيبو من المعادلة الأولى نجيبو إكس هو 100% ناقص إكراك، وبعدا نعوضو هنا في المعادلة الثانية ونحلو نورمال، نلقاو لي دو بورسونتاج تاعهم. ليكزو دو واش يقول؟ Calculer l'énergie de cohésion par nucléon du noyau d'uranium 235 sachant que la masse réelle du noyau est كيف حتى هذا كيما كنا نديرو في الباكي بعد ما فيهاش حاجة جديدة. احنا على بالنا بلي لينرجي دو كوهيزيون برك قبل ما نفوتو الباغ نيكليون، لينرجي دو كوهيزيون تكون دلتا ام في سي مربع. اذا كان دلتا ام بالكيلوغرام، سي مربع نهزوه بثلاثة في 10 قوة 8. اذا كان الام راهي كي بالاو ام ا هذه راح نضربو اوتوماتيك ديريكتومون في 931 ونص، سي مربع نحطوه هو 931 ونص. تسمى واش حنديرو كي نجيو نحسبو دلتا ام نورمالمون كيما تعرفو الام تاع الكتله تاع البروتون في عدد البروتونات اللي كاينين زائد الكتله تاع النيوترون في عدد النيوترونات اللي كاينين ناقص الكتله هذه نتاع النوايو كامل في 931 ونص، نلقاو لينرجي دو كوهيزيون. مادام قلنا بار نيوكليون، لينرجي دو كوهيزيون هذيك نقسموها على عدد لي نيوكليون اللي هو الأ، في هذه الحالة 235 ونلقاو لي ريزولتا كوم تلقاوهم خير نورمالمون يحط لكم في الجروب تاع الميسنجر، زعما ما تخسروش راسكم بزاف كي تبغيو فيريفيوها من بعد. ليكزو 3. Pourquoi a-t-on défini le numéro atomique d'un élément chimique par le nombre de protons et non par le nombre d'électrons؟ احنا واش على بالنا؟ على بالنا بلي اي ذره قابله انها تكتسب وتفقد لي زيليكترون باش ترجع انيون مشحون ايجابا ولا سلبا. وبما انه تقدر تفقد وتكتسب لي زيليكترون وتبقى نفس ليليمون، يعني مثلا قال الكربون يقدر يفقد الكترون نبقاو نسميوه كربون، شويه نزيدو برك بليس ولا مون. اذا لي زيليكترون مهمش حاجه مميزه لليليمون، عليها نميزون بالبروتون، باسكو في الراديو اكتيفيتي حنا على بالنا بلي اي نواه لو كان تفقد بروتونات ولا ترجع صاي سي بون يختلف هذاك الليليمون ما يبقاش نفسو. عليها زينا لو نيميرو اتوميك تسمى définir le numéro atomique d'un élément وماشي le nombre des protons ماشي le nombre des électrons. L'exo 4. Combien y a-t-il d'atomes de moles et de molécules dans 2 grammes de dihydrogène H2 à la température ambiante؟ هنا في الحالة أنا شغل درت خدمة ما كنت قادر نيفيتي هاك اللي هو الحل ببساطة عطانا الكتلة نتاعو قالك 2 غرام. حنا واش نحوسو لو نومبر دو مول تاع لي زاتوم بعد داتوم و دو موليكول. اول حاجه نديروها واش هي؟ على بالنا بلي الان اللي هي كتله كميه الماده واش تساوي ام صغيره اللي هي الكتله الموليه اللي هي ام كبيره، ومن هنا ديريكتومون نحسبوا ان الام صغيره الكتله هاكي 2 غرام، الام كبيره واش نديروها نتاع اش 2 تاع اش 2 واش هي معناتو تاع اش بلس اش، يعني 1 زائد 1 2 2 على 2 هاكي 1. اذا الكتله نتاع كميه الماده نتاعها هاكي 1 مول، 1 مول من الاش 2. ها كون يقول لنا تاع الاش برك راهي كي 2 مول، هاي كي تاع الاش 2 تاع الاش راهي كي كيما قلنا قبيل راهي كي 2 مول، لانه راح تدوبلا كل موليكول وحده يقابلوها زوج ذرات. دوكا لو نومبر داتوم و دو تاع و دو موليكول. اول حاجه نديروها عندنا 1 مول من الموليكول هذه نفرضوها نسميوها وكانها كذره وحدها نسميوها ذره ا، يعني عندنا 1 مول من ا. حنا بالنا بلي 1 مول من اي حاجه فيه 6.02 في 10 قوة 23 من هذيك الحاجة. يعني إذا كان مثلا كما هنا مثلا عندنا 1 مول من الأ فيه 6.02 في 10 قوة 23 من الأ اللي هي H2، يعني عدد لي موليكول تاع ال H2 هما 6.02 في 10 قوة 23. وكي نبغيو نحسبو داتوم اوتوماتيكون راح ندوبليوه لأنه شاك موليكول فيها 2 اتوم، هذا مكان نورمالمون سامبل. ليكزو 5. Un échantillon d'oxyde de cuivre CuO a une masse K. Combien y a-t-il de moles et de molécules de CuO et d'atomes de Cu et de O؟ هنا نفس الفكرة نتاع ليكزوكات، شي حاجة برك اللي بغا يأكدها لنا بلي لازم نلاحظو واش رانا نلاحظو هنا بلي CuO معناتو شاك موليكول فيها 1 Cu وفيها 1 O، يعني كمية المادة تاع CuO تكون تساوي كمية المادة تاع Cu وحدو وتساوي كمية المادة تاع O وحدو، هذا مكان. وبالتالي نفس لو نومبر داتوم اي دو موليكول، يعني النومبر دو موليكول سي او يساوي لو نومبر داتوم سي او ويساوي لو نومبر داتوم او، هذا ما فيه. ليكزو 6 قال لك اكس زد ا كيو. On peut porter les indications chiffrées هذو que signifie précisément chacune d'elles.
على بالنا بلي زد هو لو نومبر اتوميك اللي يمثل لو نومبر دي بروتون. الأ النومبر دو ماس اللي يمثل لي نومبر دي نيوكليون اللي هما لي بروتون بلس لي نوترون. وعلى بالنا بلي الكيو تمثل الشحنة اللي هي رايحة تمثل لا ديفيرونس بين لو نومبر دي، استغفر الله يا ربي، دي زيليكترون و دي بروتون. كعدد برك مانيش نحكي على الشحنة. يعني الفرق بين النومبر دي زيليكترون و دي بروتون هو اللي راح يعطينا الشحنة شحال كقيمة ماشي كشحنة. تسمعني ماشي كإشارة. يعني كمثال كان نقول لكم أنا الأو اللي عنده ويت، ها هو كي الأو اللي عنده ويت زاد نتاعو. لو كان نقول لكم مثلا اكتسب زوج إلكترونات جدد، كي يكتسب زوج إلكترونات ترجع عنده ناقص اثنين. معناتو شحال عنده الإلكترون كلش درك؟ عنده 8 وزدنا لهم زوج رجعوا 10. الزوج هذه واش تمثل؟ راهي كي تمثل الفرق بين عدد لي زيليكترون اللي هو 10 والفرق وعدد لي بروتون اللي هو 8. تسمى يعني الفرق بيناتهم لو كان نقصوا من بعضها تعطينا الرقم نتاع الشحنة، العدد نتاع الشحنة، بصح ماشي الإشارة نتاعها. الإشارة نتاعها نشوفو باك وراو اللي كاين منو كثر. إذا كان عندنا لي زيليكترون كثر هاي ترجع ناقص، إذا كان عندنا لي بروتون كثر هاي ترجع زايد. هذا ما كان المهم برك الفرق كعدد نجيبوه من لي بروتون ناقص لي نيوترون، بروتون ناقص لي زيليكترون ولا العكس كرقم. Deuxième question. Quel est le nombre de protons, de neutrons et d'électrons présents dans chacun des atomes ou les ions suivants? نورمالمون هذوما ساهلين، تسمى ما فيهمش حكايه كبيره بزاف. كيما الاف 9 19 اوتوماتيكمون نومبر دو بروتون حيكون 9، دو نوترون راح يكون 19 ناقص 9 اللي هي 10، ديليكترون راح يكون كيف 9 لانه عندنا اتوم ما عندناش ايون. بصح بخلافها يعني هاي كيما هنا ام جي دو بلس، لي بروتون راح يكونوا 12، لي نوترون راح يكونوا 24 ناقص 12 اللي هما 12. الام جي بما انه 2 بلس معناتو واش صرالو فقد 2 الكترون، معناتو عنده 12 ناقص 2 اللي هي 10، لي الكترون تاعو 10. اس او دو موان كيف 34 لو نومبر دو بروتون، النومبر دو نوترون راح يكون 79 ناقص 34، والنومبر دي زيليكترون واش راح يكون بما انه ناقص 2 اذا اكتسب زوج الكترونات، اذا اللي هو نفسه عدد لي بروتون نزيدو لهم 2 يعني 36 الكترون. هذا المكان. كيستيون نيميرو 3. 4 nucléides A, B, C, D. عطانا قالك دون اون دي نوايو كونستيتوي كذا كيما في الطابلو. y a-t-il des isotopes parmi ces 4 nucléides؟ لي زيزوتوب كيف كيما قريناها في الليسي، لانه تقريبا تدي كامل في حوايج قريناها في الليسي برك. لي زيزوتوب قلنا يشتركوا في الزد ويختلفوا في الأ، يعني عندهم نفس لو نومبر اتوميك زد ويختلفوا في النومبر دو ماس. نشوفوا ترش هنا في الطابلو نتاعنا واش عطانا. نومبر دو بروتون اللي هو نفسه الزد، نكتبوه برك باش نشوفوا عليه، يعني اوتوماتيكمون راح نشوفوا برك اللي عندهم نفس الزد، عندهم نفس الرقم في هذا لا ليني. واش عندنا؟ نلاحظوا بلي البي والسي اللي عندهم نفس الزد، اذا هذوما لي زيزوتوب بي اي سي. هذا ما فيه او سامبل طول. l'exocète. Le spectre de l'hydrogène peut se décomposer en plusieurs séries. On se limitera ici aux 5 premières nommées respectivement séries de Lyman, Balmer, Pachin, Brackett et Pifant. A. Quel phénomène physique correspond à une série؟ اللي غير هذو وش هما لازم نوضحوهم. مثلا نبداو بالليمان. الليمان واش تقولك لي زيليكترون ما يهمناش واش من كوش جاو، المهم برك راهم رايحين للكوش نيميرو 1. معناتو يقدر الالكترون يهبط من الكوش 2 حتى ل 1، ولا من 3 حتى ل 1، ولا من 4 حتى ل 1 وهي ماشيه. بالمر تبدا يهبطوا كامل لل 2، باتشين حتى يهبطوا كامل لل 3 وهي ماشيه بنفس الطريقه. كي يهبطوا حنا على بالنا قريناها في الفيزيك في الاس 2، يقول لك كي يهبط الالكترون من مدار لمدار قل راح يفقد الطاقه هذيك حتخرج على شكل اشعاع ضوئي اللي هو ان فوتون. الفينومين هذا تاع كي يطلق الطاقه على شكل ان فوتون واش نسميو ايميسيون. هذا هو الفينومين اللي حيصرى. البي quelle est l'expression générale donnant la longueur d'onde d'une raie؟ اي كي كاينه في الكور بصح هاي كي نزيد نعطيكم لكم هنايا ما تفكرش باش ما يزيد يولي الكور ما يشكوش روحو. هاي كي عندنا لندا أس ناقص واحد ولا لندا ولا واحد على لندا واش تساوي ار اش، هذا ثابت في قوس واحد على ان واحد مربع ناقص هنا ان دو مربع. هنا بركني باسكو في ليكزارسيس هذا درت ليميت. واش عندنا ان مربع ناقص ان دو مربع. الان مربع واش راح تكون هي لاكوش اللي رايحين يهبطوا لها لي زيليكترون. معناتو كيما قلنا قبل مثلا في الليمان مثلا لازم الالكترون حيهبط من الكوش 3 حتى ل 1. واش راح نحطو ان هو واحد
يعني هو راه رايح ناقص واحد على اللي راه رايح لها اللي هي 3، اللي جا منها اللي هي 3 مع بالطبع يعني حنربعوهم، يعني ترجع واحد على واحد هنا ناقص واحد على 9. دوك نشوفوها من بعد في الكيستيون اللي بعدها يا بعد. واش قالك في لا كيستيون اللي بعدها؟ كالكولي لامدا 1 et lambda limite pour les 4 premières séries. واش يقصد باللامدا ليميت؟ اللي هي لينرجي ديونيزاسيون انطلاقا كشغل باش ننتقلوا من احنا اعتبرنا كيما نقولوا لي كوش مصباح، حنا كيفاش نعتبروا بهم؟ نعتبروهم 1 2 3 4 5 وهي ماشيه. الليميت واش راح نديرو؟ نحطو في بلاصه مثلا الربعة والخمسة هذو اللي رايحين ينطلق منهم الالكترون باش يهبط، نعتبروها ما لا نهايه. تسمى هاكي مثلا كي نجيو نحسبو تاع الليمان، نوضح لك لي دو الاولين والباقي كيتخدم نفس الخدمه. واش عندنا؟ عندنا لامدا اس ناقص واحد اللي هي واحد على لامدا، باش نأكد برك ماشي لامدا برك، تساوي الثابت اللي هو الار اش هذا هاكي 1.09 في 10 في واحد على، بما انه الليمان رايحين يهبطوا كامل قلنا الكوش نيميرو 1. تسمى نحطو واحد على واحد مربع اللي هي واحد ناقص بما انه رانا في اللامدا 1 يعني اول حاجه كشغل اول كوش نقدروا نهبطوا منها يا بعد، بما انه رانا في الان وراح نهبطوا باش نوصلوا للان حنجيو من الدو، لو كان جينا في الدو نهبطوا من الطروا، لو كان جينا في الطروا نهبطوا من الكات باش تعطينا لامدا 1. هذا ما كان. تسمى عوضنا واحد على واحد ناقص واحد على 2 مربع اللي هي 4. الليميت واش قلنا في بلاصه اللي راح نجيو منها نحطو ما لا نهايه، يعني وكانه باش يكتسب الكترون من خارج طول النوايو نتاعو، خارج طول لاطوم. هاي كي نحطو واحد على واحد ناقص واحد على ما لا نهايه تعطينا، باش نزيد ناكد برك، تعطينا لامدا اس ناقص واحد. بعد النتيجه اللي نتحصلوا عليها نقلبوها باش نلقاو لي لامدا تاعنا. بالمر كيف حنبدلو برك، يعني اللي رانا رايحين لها ماهيش كوش نيميرو 1، حنهبطو للدو. معناتو نحطو 2 مربع اللي هي 4 واللمضة ان تاعها جينا من الطروا، يعني من الطروا رحنا للدو، ترجع واحد على 9. الليميت راح تكون واحد على 4 ناقص واحد على ما لا نهاية، وهي ماشية نفس الطريقة نديرو بها الباقي لي سيري الباقية. هذا ما كاين ليكزوسات. ليكزو 8 بسم الله. Calculer pour une radiation de longueur d'onde de 100 nanomètres, sa fréquence, son nombre d'ondes, ainsi que l'énergie transportée par un photon de cette radiation. عطانا لا longueur d'onde اللي هي اللمضة. هو من المستحسن نديرو كيما هكا، قالك يحط لك السوجي اول حاجه ديرها واش هي، تقرا واش عطاك تحولها من معطيات رقميه كيما نقولوا. قال لي يقول لك لونغور دوند 200 نانومتر، واش تروح دير؟ تكتب هكذا، تكتب لمضه اشاره تاعها تساوي 200 نانومتر، ومن بعد انطلاقا من واش عندك راح تشوف على واش راك تحوس، تسمى تكتب كلش علاش كدي شيفر. يعني مثلا نلقى لا فريكونس نكتبها نو، نومبر دوند نكتبها سيغما، لينرجي نكتبها او ولا دلتا او، سا ديبون على واش عندنا. هذا ما كان تمام باش تسهل لكم الخدمه، خير تعودوا تشوفوا الحاله ما تبقاوش هكا خاليين مع التمرين. سو واش قلنا؟ عطانا اللمضه قلنا نحسبوا لا فريكونس. لا فريكونس على بالنا اي كاينه كيف في الكور تاع الفيزيك تاع الاس 2، تسمى شغل نرجعوا فيزيك وشيمي اون ميم طون. واش عندنا؟ لا فريكونس هي السي على لمضه. اللمضه عطاها لنا، السي راهو كيعطيوه لنا هنا في المعطيات اللي تحت طول، ها هو كي 3 في 10 8. نحسبوا لا فريكونس تاعنا عادي. نومبر دوند اللي هو نفسه اللي كنا نحسبوا فيه قبيل بهذه، اللي هو واحد على لمضه، هذا هو النومبر دوند. نومبر دوند هاكي قلنا واحد على لمضه نحسبوه. لينرجي ترونسبورتي واش هي اش في نو، كيف كاينه في الفيزيك. نو واش قلنا قبيل، ها هي سي على لمضه، بما انه سي على لمضه نعوضوها ترجع اش في سي على لمضه نحسبوها كيف. هذا مكان ليكزو 8. ليكزو 9 les énergies d'excitation successives de l'atome d'hydrogène O. واش معناتها لي زينرجي ديكسيتاسيون؟ يعني الطاقه اللازمه باش نحرروا الكترون من المدار اللي راهو فيه نطيشوه طول خارج لاطوم. قال لك 10.15 12.03 12.69 anyway. l'énergie d'ionisation a pour valeur. l'énergie d'ionisation يعني هي الانرجي اللي رايحين نحتاجوها باش نخرجوا الالكترون تاع لا كوش نيميرو 1 في خارج لاطوم. هادو راح يكون معناتو هذه تاع الان، هادو حيكونوا 2 3 4 5. يعني اوتوماتيكمون كي قلنا ديونيزاسيون عندو رانا نحكيو على لاكوش فوندامونتال، هكذا يسمى ليطا فوندامونتال اللي هي نيميرو 1 ان يساوي واحد، هذه هي نجي ديونيزاسيون. وديكسيتاسيون راح يكونوا الباقي اللي بقاو، يعني المهم برك ماشي الان. واش قلنا ديرو؟ exprimer en électron-volts les énergies de l'électron sur les différents niveaux et montrer que ces résultats expérimentaux sont conformes à ceux obtenus à partir de l'expression théorique de l'énergie. C'est l'expression théorique de l'énergie هذه واش تقول باش نحسبوا
لينيرجي تاع كاش مدار معين، قال مثلا ان تيغال 2، واش راح نروحو نديرو في الهيدروجين؟ باش ناكد برك الهيدروجين واش نروحو نديرو؟ تقول لك نحكمو ناقص 13.6 نضربوها في استغفر الله مش نضربوها، نقسموها على ان مربع. هذه الاكسبرسيون تيوريك. تسمى حنا واش راح نروحو نديرو باش نحسبوا لينيرجي تاع شاك كوش ولا تاع كل مدار؟ واش راح نروحو نديرو؟ راح نديرو لينيرجي كيف يسموها، لينيرجي نتاع هادو ديكسيتاسيون نقصو منها لينيرجي ديونيزاسيون باش نلقاو لينيرجي تاع لاكوش ولا تاع المدار. ومن بعد نروحو نكومباريوها لو كان نعوضو الرقم تاع المدار في هاد العلاقه، اسكو راح نلقاوهم كيف كيف ولا نلقاو فرق كبير ولا واش راح نلقاو؟ كي نجيو نعوضوها واش نلقاو؟ كمثال حنا عكست برك الاو 2 والاو 1. مثلا نبداو بالان ان تيغال 1، واش نروحو نديرو؟ قلنا نحكمو لينيرجي ديكسيتاسيون ونقصو منها لينيرجي ديونيزاسيون. كيما هنا حطيناها زيرو لينيرجي تاع المدار لانه على بالنا بلينيرجي ديونيزاسيون اي اوتوماتيكمون راح تنحينا تاع الان تيغال 1، نلقاوها ناقص 13.54. كي نعوضو في العلاقه الثانيه التيوريك هذيك اللي قلنا كومباريو بها، نلقاو ناقص 13.6 على ان مربع اللي هو واحد، طيح لنا ناقص 13.6. كي نجيو نشوفو ناقص 13.54 وناقص 13.6 ابوبري كيف كيف. يعني واش بغا يثبت لنا؟ بغا يثبت لنا بلي القانون هذا اللي جابوه راهو كيصلح صح، راهو يعبر. يعني هو كي ما جابوهش هكذاك برك، بغا نتاكدوا منها برواحنا. لان تيغال 2 لينيرجي تاع ديكسيتاسيون تاعها شحال؟ هاكي شحال عطاها لنا 10.15، وعلى بالنا بلي لينيرجي ديونيزاسيون هي ناقص 13.54. معناتو واش راح نروحو نديرو 10.15 ناقص 13.54 نلقاو ناقص 3.39. كي نعوضو بالقانون هذاك تاع قبيل الثاني نلقاو ناقص 13.6 على ان مربع اللي هي 2 مربع 4 تعطينا ناقص 3.4. نلقاوهم كيف كيف متقاربين، يعني نفس الشيء تقريبا. وكما هكا نكملو مع الجايين. هذا ما في l'exo 9. L'exo 10 prend l'arrêt de l'exo. Dans le cas de l'hydrogène, calculer l'énergie nécessaire pour passer de l'état fondamental au troisième état excité. اول حاجه نشوفوها ليتا فوندامونتال واش معناتو، لازم كلشي ساعه نترجموه للارقام خير باش ما نتخلطوش من بعد. ايتا فوندامونتال ورانا قلنا قبيل ان ايتيغال 1 اللي هي واحد. troisième état excité باش انا هذه بكري كنت نتخلط فيها في الاسئله شويه. عندنا بما انه ليتا فوندامونتال هو ان يساوي واحد، اذا بروميي ايتا اكسيتي واش راح يكون؟ حيكون ان ايتيغال 2 يعني 2. دوزيام ايتا اكسيتي راح يكون ان ايتيغال 3. تروازيام ايتا اكسيتي راح يكون ان ايتيغال 4. هذا هو. تسمى لو كان ما نوضحوش كيما هكا ممكن ندوخو نحطو ان يساوي 3. واش عندنا لينيرجي نيسيسير بوغ باسي، معناتو راح نطلعو من الان يساوي 1 حتى الان يساوي 4. واش راح نروحو نديرو؟ كيف يسموه هاكي نحكموا لينيرجي نتاع كيف يسموه لينيرجي نتاع الكاتريام تاع تروازيام ايتا اكسيتي نقصوها، نقصو منها لينيرجي تاع تسمى لينيرجي تاع الان يساوي 1. يعني واش راح نروحو نديرو؟ نجيبوه من ليكزو اللي فات. هو مالي ماهيش خدمه يخليونا نستخدمو حكايات تسمى حوايج جبناها من ليكزو اللي قبلو، بصح راكم تعرفوا انا فيا سنباتنا. anyway واش راح نديرو تما؟ ها هي كي رحنا حكمنا لينيرجي نتاع الكاتريام كوش ولا تاع الكاتريام اوربيتال ناقص 0.85، نقصنا منها لينيرجي تاع لا بروميير كوش يعني تاع المدار الاول. بما انه هذه ناقص 13.6 درناها ناقص ترجع زايد، نلقاو دلتا او هنا. وهنا تقدروا تستخدموا 13.54 باش تكونوا بريسيزي اكثر. بصح هذه يعني لاستوس. البي l'énergie nécessaire pour ioniser l'atome à partir du troisième état excité. قلنا ايونيزي واش معناتو؟ معناتو راح نخرجوها خارج طول لاطوم هكا. يعني دلتا او لازم يكون نلقاوه زيرو. على واش لازم يكون زيرو؟ معناتو اذا كان لينيرجي نتاع لاكوش اللي رانا فيها مثلا، لينيرجي تاع لاكوش اللي رانا فيها راهي ناقص 10، معناتو لازم لنا زايد 10 باش نخرجوه، صح ولا؟ لانه ناقص 10 هذه واش معناتها؟ كي نقولوا حنا مثلا كيما هنا كي قلنا الانرجي تاع الكاتريام كوش راهي ناقص 0.85، يعني لاطوم راهي كي تجبد في الالكترون هذا بقوه قدرها ناقص 0.85 الكترون فولت. بما انه راهي تجبد فيه بهذيك القوه، باش جوست نخرجوه قد واش لازم نديرو؟ لازم نجيبو قوه مساويه لها في الشده معاكسه لها في الاتجاه. يعني لازم نجيبو قوه
المقدار نتاعها 0.85 باش نخرجوا الالكترون. وها هي يعني الفكره، ها هي كي تسمى ولا ايونيزاسيون ديما نرمزو لها بالما نهايه. يعني واش راح نروحو نديرو؟ راح نقولوا دلتا او راهي تساوي زيرو، لانه لازم تكون قلنا مساويه لها في الشده ومعاكسه لها في الاتجاه. بما انه التروازيام ايطا اكسيتي راه كي عنده لينيرجي تاعو 4 اللي هي ناقص 0.85، واش راح نروحو نديرو؟ ترجع اوتوماتيكمون، يعني بما انه دلتا او راهي زيرو وهذه راهي كي ناقص 0.85، لينيرجي الايونيزاسيون لازم تكون 0.85، يعني عكسها برك في الاشاره. واش قالك السؤال اللي بعده؟ لا فريكونس دو لا رادياسيون إيميس كون لاتوم باس دو تروازيام او دوزيام ايتا اكسيتي. في هذه الحاله نكتبوهم بصح على شكل معطيات رقميه. التروازيام ايتا اكسيتي سي كوا؟ ان يساوي 4. الدوزيام ايتا اكسيتي واش هو ان يساوي 3. معناتو واش راح نروحو نديرو؟ راح نهبطو من الان يساوي 4 حتى الان يساوي 3. بما انه قلنا لا فريكونس واش هما القوانين اللي عندنا فيها؟ حاليا عندنا غير قانون ولا زوج. بما انه رانا نخدمو بدلتا او بزاف، واش راح القانون اللي حنستخدمو واش راح يكون؟ اوتوماتيكمون راح يكون دلتا او تساوي اش في نو. نو اللي هي لا فريكونس. دلتا او منين راح نجيبوها كيف من المعطيات اللي عطاونا في الاكزو 9 اللي قبلو. دلتا او واش راح تكون؟ بما انه هبطنا من الكات حتى للطروا، يعني واش راح نروحو نديرو الانرجي نتاع كيف يسموها نتاع مش لاكوش المدار الثالث ناقص المدار الانرجي تاع المدار الرابع، نلقاو بهم دلتا او. كي نلقاو دلتا او الاش هو كيعطيو لنا كثابت هنايا القيمه نتاعو، ونحسبوا النو عادي دلتا او على اش. الكاستيون الاخرى في هذا ليكزو: combien de photons différents peut-on potentiellement observer lors du retour à l'état fondamental d'un atome d'hydrogène, sachant que son électron était sur le troisième niveau excité. كيف نحولوها لمعطيات رقميه. troisième niveau excité واش معناتها؟ معناتو رانا في ان يساوي 4 باش ناكدو. هذا السؤال عن بالي ممكن بزاف منكم اللي ما فهموش ولا تخلطت لهم. انا شخصيا تخلطت لي فيه شويه في الاسئله ما فهمتوش. ما تظهر سامبل ما فيه والو حرفيا. ها هما كي اني مثلتهم في هذا المخطط كيما انا وكي هنايا. واش عندنا؟ قلنا رانا في الان يساوي 4، وين بغينا نروحو ليطا فوندامونتال اللي هو ان يساوي 1. شحال الفوتون يعني بقد واش الطريقه راح نقدروا نروحو؟ مجرد احتمالات. نقدروا نهبطوا ديريكتومون من الان 4 حتى الان 1، هذا راه واحد. نقدروا نهبطوا من الكات حتى ل2، ومن بعد من 2 حتى ل1 ديجا راهم زوج. ونقدروا نهبطوا من الكات حتى للطروا، من بعد من الطروا ل2، من بعد من 2 ل1. يعني هما 3 كيفيات اللي نقدروا نهبطوا بهم من الكات حتى ل1. كي نجيو نحسبوا شحال لي فوتون اللي يقدروا يكونوا: 1 2 3 4 5 6. اذا 6 هذا هو النومبر دو فوتون. اي سامبل ما فيها والو. ليكزو الاخر: لو سبectre d'hydrogène présente une raie à 485 نانومتر. on déduire la transition électronique qui l'a produite. واش معناتها لا ترانزيسيون الكترونيك؟ نحولوها كما كنت نقول لكم المعطيات يعني اللي نحاولوا نفهموهم في التمارين باش ما نتخلطوش. ترانزيسيون الكترونيك واش معناتها؟ معناتو الالكترون راح تصير له اون ترانزيسيون، راح ينتقل من مدار حتى لمدار واحد اخر. قال لك واش صرا؟ قال لك الكترون انتقل من مدار حتى لمدار، عطانا ان سبيكتر اللي لا لونغور دوند تاعو هي 485. وما كاين زوج طرق. الطريقه نتاع يعني الطريقه اللي استخدمتها انا ولو كان ماهيش صحيحه 100%، بصح تبقى بلو سامبل الاخرى شويه. انا واش درت؟ حكمت اللمضه بما انه عطاها لنا 485 في 10.9 متر. المهم واش درت؟ رحت حسبت النو يعني لا فريكونس سي على اللمضه. بعد من لا فريكونس هاي حسبت الدلتا او ضربتها في اش، تسمى نو في اش. كي لقيت الدلتا او حولته من الجول لالكترون فولت. بعد واش درت؟ كتبت لي زينرجي نتاع شاك مدار، يعني نتاع شاك اوربيتال ولا كيف يسموه كوش، كتبتهم كامل مع بعضهم. بعد واش لاحظت بلي لو كان نقصوا الانرجي نتاع الكاتريام كوش من تاع الدوزيام كوش، نلقاو الدلتا او مساويه اللي لقيتها قبيل، يعني 2.55. بما انه 2.55 معناته راهو واش صرالو؟ بما انه راهي موجبه ماهيش سالبه، يعني راهو طلع، يعني الالكترون راهو طلع من الدوزيام كوش حتى الكاتريام كوش. عبالي الطريقه الدائره هي ملخبطه وماهيش صحيحه باسكو تبقى تقزن كيما هكذا تحسد. هي الطريقه الاصح باش تدي شويه الوقت. واش هي؟ انه حنا عندنا اللمضه شحال، واش راح نديرو؟ حنعاودو نرجعو ليكزو تاع قبيل، ومستحيل يجيبها لكم يعني كيما هكذا، تسمح تدي لكم شويه الوقت. بصح واش راح تروح دير؟
نحسبوا من لي زينرجي هادو كل وحده راح نخرجوا منها اللمضه شحال راح تكون. تسمى قال مثلا تاع الليمان راح تكون اللمضه راح تكون محصوره بين 200 حتى ل 400 كمثال برك، ماشي الارقام ماشي دقيقه. مثلا اللي بعدو راح تكون من 400 حتى ل 600 وهي ماشيه. بعد نشوفوا اللمضه نتاعنا شحال كانت ونشوفوا. هذا ما كان. تسمى نشوفوا واش المجال راهي كي طايحه ونقولوا بلي كي انتقلت من هاد لاكوش لهاد لاكوش. هذا ما كان. كملنا l'exemple 11 ان شاء الله. Deuxième question. Calculer le rayon de l'orbite n est égal de l'ion hydrogénoïde connaissant le rayon de l'atome de Bohr كذا. باسكو سؤال مركب فيه دو كيستيون. الطرف الاول تاعو كي بكل بساطه راه كي كاين قانون واش يقول لك لو ريون دو لوربيت يعني نصف القطر نتاع هذا المدار فاش راح نجيبوه هو 0.53 اللي هو هذا تاع بور تاع لاتوم دو بور بالانشتروم نضربوه في زاد مربع على الان نتاعنا. زاد مربع في هذه الحاله بما انه زاد كيعطاه لنا هو زاد يساوي 2 يعني واش راح نروحو نديرو نربعوه 4 نقسموه على الان اللي تساوي 2 معناتو 2 ونحسبوه بكل بساطه يعني ما فيش حاجه كبيره. بعد واش قالنا ديتيرميني لا فيتاس دو الالكترون دو سور سات اوربيت. كيف عندنا القانون تاعها هو كي بكل بساطه ام في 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 ار تساوي ان اش على 2 بي. نحسبوها بكم نورمال تسمى راكم تعرفوا كيفاش تحسبوا. نلقاو الفين تاعنا شحال. الكاستيون اللي بعدها واش كان نديرو quelle est la valeur de la longueur d'onde associée de Broglie à cet électron. يعني واش بغينا نحسبوا له اللمضه. هنا واش نروحو نستخدمو لا كونتيتي دو موفمون. عندنا بي تساوي ام في في وعندنا بي تساوي اش على لمضه. هادو كيف اذا كان راكم مازلتو يعني لكم اذا كان اللي يشوف فيزيك ولا مازال شافي عليها نقراوها في الاس 2 كيف يعني في الفيزيك قريناها اون فيها نقراوها. واش عندنا كيف نعوضوا بالقوانين اللي عندنا ونجبدوا لمضه شحال. الام هاي يعطاها لنا هنا في المعطيات تاع الالكترون 9.21 قوه ناقص 30 كيلوغرام. الفي حسبناها في السؤال اللي قبله. الاش عطاها لنا كيف نحسبوا اللمضه بكل بساطه يعني قانون. La dernière question, calculer l'incertitude sur la position de cet électron dans le cas où la vitesse est mesurée avec une incertitude relative de 1%. سي بغيت نفهمكم برك في الانسيرتيتود هذه واش يقصدوا بها. اي كي ساهله تقتل. كنحاول نبسطها لكم يعني بحاجه بمثال بسيط كما يقولوا. عندنا مثلا طاكسي راهي كتمشي بفيتاس معينه باغيين نعرفوا بلاصتها وين. صورناها يعني هي كي تمشي بفيتاس صورناها باش نشوفوا واش من بلاصه اكزاكتومون كانت في اللحظه الفلانيه. كي نصوروها نشوفوا يعني في التصويره نعرفوا البلاصه نتاعها وين راهي. بصح حنا ما نقدروش نعرفوا السرعه شحال كانت في هذيك اللحظه انطلاقا من التصويره برك. يعني لقينا لا بوزيسيون بصح ما لقيناش لا فيتاس شحال. ولو كان مثلا نمشيو معاها ونقيسوا لا فيتاس تاعها نلقاو لا فيتاس شحال بصح لا بوزيسيون ما نقدروش نعرفوها باسكو راهي تتحرك. هذا ما كان البرانسيب هذا تاع هايزنبرغ. هذا واش يقول لكم مستحيل نقدروا نلقاو لا فيتاس ولا بوزيسيون تاع ان الكترون دون كشغل في نفس الوقت باسكو الالكترون لا فيتاس تاعو كبيره بزاف. وبهذا المثال يعني تاع الطاكسي اللي بديته لكم تقريبا راكم فهمتوا يعني ابيبري الفكره واش فيها. لاسيرتيتود ريلاتيف هذه واش يقصدوا بها يعني بغا يقول لك بلي حنا الالكترون تلمو الفيتاس تاعو كبيره بزاف. القيمه اللي حنلقاوها تاع لا فيتاس ماناش حنلقاوها دقيقه راح نلقاوها يعني بتقريب يعني بنسبه باحتمال خطا نتاع كذا يمدونا هو النسبه تاع الخطا شحال راح تكون. كيما هنا مثلا قال لك هزيناها 1% يعني واش حنروحو نديرو نحكمو دلتا في لاسيرتيتود ريلاتيف تاع لا فيتاس. نحكمو دلتا في نديروها تساوي 1% في الفي اللي حسبناها قبيل. ودلتا اكس راح نخرجوها من القانون هذا. وكي كاين قانون في الكور كيف دلتا في تساوي اش على 2 بي ام دلتا اكس. هنا دلتا في هنا نحسبوها اللي هي 1% في في. دلتا اكس هنا نحوسو عليها الاش عندنا الام عندنا البي هو باين. ونحسبو دلتا اكس تاعنا نلقاوها 5.3 نانومتر. هذا ما فيه تي دي 1 وباذن الله دوك نفوت لكم تي دي 2 وكش ما عندكم دي كيسيون هنا كيبينوا تما از يوجوال كيما يقولوا لكن في الميسنجر ولا راكم تقدروا تكونتاكتي.